السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة الأمل شرح والتعليم. نتيجة للتحول الرقمي والإلكتروني لكل المصالح الحكومية، أصبحت كل المراسلات والمستندات والملفات بترسل إلكترونيا، ولذلك وجب على كل فرد أن هو يمتلك توقيع يدوي إلكتروني مشابه للواقع تماما، يوقع عليه على كل مستنداته وملفاته توفيرا للوقت وتوفيرا للجهد. هنتعلم النهاردة إزاي نعمل توقيع إلكتروني لكل الملفات الإلكترونية، ملف الوورد، الباوربوينت، ملف الإكسل. كل ده هنتعلمه النهاردة بأكتر من طريقة، فابقوا معنا لنهاية الفيديو. كنت أول مرة تشوف القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل، ولكل متابعينا لايك وشير للفيديو وابقوا معنا. السلام عليكم. أول طريقة هنستخدمها هي الطريقة الإلكترونية الرقمية من مايكروسوفت أوفيس. لو فتحنا ملف الوورد اللي احنا عايزين نعمل فيه الإمضاء، هنحدد المكان اللي احنا عايزين نوقع فيه بالطريقة دي، ومن قائمة انزير هنيجي على تكست هنلاقي سيجنتشر لاين، هنفتح قائمة سيجنتشر لاين مايكروسوفت أوفيس. من هنا هنكتب الاسم اللي احنا عايزين نوقع بيه. اللغة العربية هي نفسها باللغة الإنجليزية والاتنين سيان. كتبت الاسم اللي أنا عايزة أوقعه. من تحت من هنا بيقول لك لو لك وظيفة أو أي بيانات أنت عايز تدرجها تحت الاسم ممكن اللي أنت تكتبها. من هنا كمان بيقول لك اللي أنت ممكن تكتب إيميل أدرس موجود، ممكن اللي أنت تكتبه برضو تحت البيانات، تتأكد إن كل بياناتك دي صحيحة. وفي الآخر لو أنت عايز تظهر التاريخ تحت هذه البيانات بتعمل شو للتاريخ، بتعمل أوكي. بيندرج التوقيع بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها دلوقتي. ده بيبقى عبارة عن بوكس ان احنا ممكن نكبره وممكن اللي احنا نصغره كده، يبقى اصبح التوقيع توقيع الكتروني. طب ايه هي فايدة التوقيع الالكتروني ده؟ فايدته ان انت بتحول ملف الوورد لملف ريد اونلي. انت طبعا هتوقع بعد نهاية المستند تماما، فاصبح المستند بعد التوقيع بتاعك لو ارسلته في اي مكان هيتحول لريد اونلي، يعني مش هينفع اي حد يعدل في الملف مرة تانية. طب هل انا كل مرة هعمل نفس الادراج؟ لا، انا عايز احفظ التوقيع الالكتروني ده بتاعي بداخل الاوفيس نفسه، بحيث ان كل الملفات اللي انا اوقع فيها اوقعها بطريقة تلقائية بدون ما اتعب تاني. فبعمل ايه؟ اول حاجة بظلل البوكس زي ما احنا شايفين كده التوقيع، وباجي على التكست وبعمل كويك بارتس سيف سيلكشن تو، يعني احفظ لي التكست ده كبيلدنج بوك بحيث ان انا استعين بيه مرة واحدة. فممكن اللي انا احفظه مثلا ب4، وعند الجاليري اللي هي اوتو تكست وجنرال عادي خالص، وبعمل اوكي. فاصبح عندي موجود داخل الجاليري. مجرد ما باجي بضغط على الانزرت وبضغط على التكست هلاقي هنا في الكويك بارتس في الاوتو تكست عندي هو موجود. الاربعه اللي انا كنت عاملاها بيتحفظ عندي تلقائي كقالب انا ادركته داخل الاوفيس نفسه. اي مستند وورد احب اللي انا اعمله مجرد ما اعمل الخطوه دي فخلاص هو هنا عندي اصبح تلقائي. ده بالنسبه للتوقيع الالكتروني. نفس الشيء لو جينا عملنا التوقيع الالكتروني بداخل ملف الاكسل، نفس الموضوع. بعد ما بنحدد المكان اللي احنا عايزينه بنعمل انزيرت وبنعمل تكست، نفس الوضع بنعمل سيجنتشر لاين وبنعمل مايكروسوفت اوفيس، نفس الموضوع اللي احنا عملناه دلوقتي وبنعمل اوكي. فبيندرج هنا سيجنتشر. دي اول طريقة هنعرف اللي احنا نعمل بيها توقيع الكتروني رقمي على برنامج الوورد وعلى برنامج الاكسل. بس في طرق تانية، والطرق التانية من وجهة نظر ان هي احسن وافضل من الطريقة الالكترونية دي. الطريقة التانية اللي احنا هنعمل بيها توقيع الكتروني هو هنعمل توقيع يدوي مشابه للواقع تماما وننقله على جهاز الكمبيوتر بحيث نستخدمه في اي مستند. الطريقة دي هنحتاج فيها الموبايل، وهنحتاج كمان ورقة بيضاء هتمضي التوقيع اليدوي بتاعك اللي انت بتمضي بيه على كل المستندات، هتوقع بيه على الورقة البيضاء. وهنجيب كاميرا الجهاز في إضاءة عالية، بنظبط الكاميرا وبنظبط الإضاءة بتاعتنا. من تحت هنلاقي التحرير، بنعمل قص للصورة الطريقة دي بحيث يبقى الإمضاء بتاعنا بس هو اللي باين في الصورة، وبنضغط على علامة الصح. بنجيب الضغط، بنجيب السطوع، نحاول نفتح الصورة لغاية ما يبقى السطوع 100 بحيث الصورة تبقى بيضاء، وبنحفظ الصورة. بنعمل عملية إرسال، بنرسل الصورة على البلوتوث، نرسلها للجهاز بتاعنا، أو بنرسلها عن طريق الماسنجر، أو بنرسلها على الجيميل، أو بنرسلها على أي موقع نعرف ننزله على الجهاز بتاعنا. نعمل كمان صورة، والصورة دي تكون إمضاء على هيئة فورمة.
بعد ما نزلناه على جهاز الكمبيوتر بينزل بالشكل ده. طب هتظهر اكتر لما نيجي ندرجها في المستند. نجيب مستند الوورد او الباوربوينت او الاكسل، نفس الخطوات هندرجها بنفس الطريقه. هنيجي مثلا عند التوقيع بتاعنا، هنحذف التوقيع الالكتروني ده، بنحدد البوكس وبنحذفه. طبعا احنا حفظنا التوقيع على هيئه بيكتشرز، فبنجيبها من على هيئه بيكتشرز من على الجهاز انزرت. كده اندرجت الصوره بتاعتنا او التوقيع بتاعنا. اللاي اوت اوبشنز ده بنتك عليه ان فرونت اوف تكست، يبقى سهله اللي احنا ننقلها او نحركها في اي مكان. طبعا لو عايزين نكبرها بنكبرها عادي خالص، عايزين نصغرها برضو بنصغرها. طب عايزين نعملها في الاكسل بنفس الطريقه، ونيجي عند انزيرت، هنيجي عند البيكتشرز ونقول ذيس ديفايس من الكمبيوتر نفسه. شوف المكان اللي احنا حافظينها فيه، هي دي الصوره، ونعمل انزيرت. بتنحفظ قدامنا الصوره بالطريقه دي، وبتبقى سهلة جدا في اننا ننقلها نكبرها نصغرها. نفس الوضع في الباوربوينت، بنيجي على اي شريحة برضو احنا عايزينها، وليكن هذه الشريحة، بنعمل برضو بنفس الطريقة من الديفايس ومن المنطقة اللي احنا حافظينها فيه البيكتشرز، وبنعمل انزيرت. دي الطريقة التانية. الطريقة التالتة عندنا ان احنا هنعمل اسكان للصورة بدل ما نصورها من الكاميرا العادية بتاعة الجهاز، وفي الحالة دي بتبقى اوضح واجمل من ان احنا نصورها من الكاميرا العادية بتاعة الجهاز. كام سكانر بنحمله من متجر بلاي، بيكون الشكل بهذا الشكل، كام سكانر. وبنفتح كام سكانر، بنظبطه على التوقيع بتاعنا بالظبط، ومن تحت هنا بنضغط على التالي. بيعمل لنا كده عملية اسكان، وبتبقى الصورة واضحة واجمل كتير جدا من الكاميرا العادية. طبعا تحت هنا جايب لك اكتر من اضاءة، جايب هنا اضاءة عالية بتبقى اجمل، وبنضغط التالي. كل ما علينا ان احنا من الشير بنبدأ نشيرها، شارك بتنسيق الجي بي جي. هنعمل عبر البلوتوث، اي طريقة انت تعرف تستخدمها اعملها. كده احنا نقلناها على الجهاز. طب نشوف منظرها كده. عندي هنا مثلا هنعمل التوقيع هنا، ونعمل برضو انزرت في المستند بتاعنا. اهم حاجة نحدد المكان اللي احنا هنعمل فيه التوقيع، ومن قائمة انزرت برضو احنا عملناها على هيئة بيكتشرز بعد ما نقلناها على الجهاز كام سكانر، وبنعمل انزرت من التفاف الصورة حول النص، وبنعمل امام النص. بنجيب الصورة بنصغرها بالطريقة دي. اصبحت سهلة ان احنا نحررها. انا عملت الطريقتين دول علشان نشوف الفرق ما بينهم، ما بين اللي معمول بالسكان واضح جدا، واللي معمول بكاميرا الموبايل واضح ولكن مش بنفس الجودة بتاعة السكان. اي طريقة تعجبك ممكن اللي انت تستخدمها. اي توقيع لينا ممكن ندخله بنفس الطريقة، على الباوربوينت نفس الطريقة، وفي برنامج الاكسل بنفس الطريقة. الطريقة الرابعة طريقة جميلة جدا، وانا عن نفسي بحبذها، طريقة سهلة جدا وطريقة جميلة. في نقطة المفروض اللي احنا كلنا نعرفها دلوقتي، كل التوقعات اللي احنا واخدينها دلوقتي واخدينها من ورقة، والورقة كانت بيضاء. بمعنى انا لو عملت هنا مثلا ديزاين وغيرت من شكل الصفحة بتاعتي، خليتها مثلا لونها اصفر بالشكل ده، او خليتها لونها رمادي او اي لون تاني، هنلاحظ ان الخلفية بتاعته خلفية بيضة. اما لو المستند ابيض او الشرائح بيضة مش هيبان التوقيع ان هو بخلفية بيضة، لان اللون هيبقى واحد. انما طالما احنا غيرنا الخلفية من وراه، فبالتالي اللون الابيض بتاع الورقة بيبان في التوقيع بتاعنا. طب علشان التوقيع بتاعنا يبقى رسمي ويبقى معتمد ونقدر نستخدمه في اي مكان وفي اي وضع، لازم نشيل الخلفية البيضاء وتصبح الامضاء امضاء رئيسية، كأننا بالظبط مستعملين القلم وبنمضي على شاشة الكمبيوتر. كل طريقة بتناولها بقول لكم السلبيات والإيجابيات، لأن ده أمانة علمية، وفي الآخر بقول لكم أفضل طريقة اللي انتوا تستخدموها. أنا قلت لكم السلبيات بتاعة الطريقتين اللي فاتوا أو الثلاث طرق اللي فاتوا. أحلى طريقة هي الطريقة الأخيرة. إحنا دلوقتي نقلنا الصورة بتاعتنا سواء عن طريق السكان أو عن طريق الموبايل، نقلناها على الكمبيوتر بتاعنا بأي وسيلة كانت. احلى موقع لقيته موقع اسمه فري اونلاين ايمج اديتور، وهسيب لكم الرابط اسفل الفيديو. الموقع ده موقع سهل جدا ان نزيل خلفية الصورة بدون تعب وبدون مشقة. ولما انا استخدمت برنامج الباوربوينت في ازالة خلفية التوقيع، بصراحة انا تعبت جدا جدا. ولذلك خلي بالك ان انت بتتعب في الاول ولكن بترتاح بعد كده، لانه هيبقى التوقيع الرسمي بتاعك في كل المستندات من غير ما تعمل كل الخطوات اللي احنا بنعملها مع بعض دلوقتي. بنعمل ابلود ايمج. انا هختار اللي بالسكان،
دي الصورة بتاعتنا. هنيجي من تبويب اسمه Advanced، تبويب اسمه Transparency. هنيجي من أول خيار اللي هو الفاكتور، هو معمول 3%، أنا هعمله 11%. هنيجي بقى على الأماكن اللي احنا عايزين نشيلها. هو هنا اتقلب لك على هيئة كف. احنا بنزيل كل الأماكن دي بالمنظر ده. طبعا هنلاحظ ان دي بقى لسه بيضة، بنقوم ضاغطين عليها بالماوس كده بتنزال. دي كمان عايزين نزيلها، ودي الفراغ الابيض ده كله عايزين نزيله، وده بالراحه كده نضغط عليه ينزال. ننزل كده على التوقيع كله. دلوقتي اصبح مفيش فيه اي فراغات بيضاء، يعني التوقيع دلوقتي أصبح بدون أي خلفية بيضة قدامنا. بسهولة جدا جدا وبدون تعب وبدون مشقة قدرنا إن احنا نزيل الخلفية بتاعتنا. الخطوة اللي بعد كده هنضغط هنا على سيف. هنسيف الصورة بتاعتنا دلوقتي على اللوكال على الجهاز. دلوقتي هي اتحفظت الصورة عندنا على سطح المكتب اهون. كل ده علشان أعرفكم الفرق ما بينهم. طبعا لون المستند هنا الخلفية أنا غيرته علشان نشوف الفرق. بنعمل انزيرت بيكتشر، هنجيبها من على سطح المكتب ونعمل انزير. نفس الوضع بنصغر السيجنتشر الطريقة دي. نفس الكلام بنعمل التفاف فرونت تكست عشان يبقى سهل في الاستخدام بتاعنا، ونصغر او نكبر بالطريقة اللي احنا عايزينها. نلاحظ الفرق. ايه الفرق ما بين التلاتة؟ يا ريت نسيب كل التعليقات اسفل الفيديو لافضل طريقة عجبتكم في التوقيع الالكتروني او الرقمي. بنفس الطريقة اصبحت دي قدامنا كصورة، ممكن اللي احنا ندرجها في اي شريحة، ممكن اللي احنا ندرجها في ملف اكسل، ممكن اللي احنا ندرجها في ملف باوربوينت عادي جدا. اصبحت بدون خلفية جميلة واضحة. ايه الفرق ما بين الاتنين؟ اصبحت الخلفية دلوقتي شفافة تماما. اقدر استخدم التوقيع ده في اي مكان انا عايزاه، وفي اي ملف باوربوينت اكسل وورد، بدون ما اعمل حساب للون الخلفية اللي انا هدرج فيها التوقيع بتاعي. في اكتر من طريقة للتوقيعات احنا تناولناها النهاردة في الفيديو. يا ريت تكتبوا لي التعليق على افضل طريقة عجبتك في التوقيعات الالكترونية، ويا ريت لو كلنا جربناها. ولو قابلتنا اي مشكلة برضو نترك التعليقات اسفل الفيديو. ما ننساش لايك وشير للفيديو لو كان عجبك علشان تعم الفائدة، ولكل متابعينا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل. احفظ خصوصيتك، احفظ شغلك، واحفظ مستنداتك بالتوقيع الرقمي الإلكتروني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة الأمل شرح وتعليم.